السلام عليكم متابعينا الكرام، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بخير وفي تمام الصحة والعافية. لا تنسوا الاشتراك على قناتكم مفتاح الحياة وتفعيل الجرس حتى تتوصلوا بالفيديوهات الجديدة. لايك للفيديو وشير لمشاركته مع غيركم. إذن في فيديو اليوم سنعمل وصفة للتخلص من السعال. نعرف أن السعال هو أحد المشاكل الصحية الأكثر شيوعا في هذا الفصل البارد، وهو عندما يكون انسداد أو تهيج في الحلق، فإن العقل يترجم ذلك بوجود عنصر أجنبي بالسعال لإزالة هذا العنصر الغريب. ويمكن أن يكون السعال بسبب عدوى فيروسية أو نزلات البرد والأنفلونزا والتدخين، مشاكل في التنفس وغيرها من المشاكل. ومن أعراضه نجد هناك الحكة في الحلق، ألم في الصدر، وعدم الراحة والانزعاج خصوصا على مستوى الحلق. إذن اليوم سنعمل علاج طبيعي منزلي بمكونات رائعة جدا. كما ترون سنحتاج للبرتقال. البرتقال غني جدا بمضادات الأكسدة، ويحتوي على كمية كبيرة من فيتامين سي التي ستعمل على القضاء على الفيروسات وعلى تقوية الجهاز المناعي في الجسم. سأحتاج أيضا لعنصر ثاني وهو العسل الطبيعي. العسل الطبيعي أيضا يحتوي على مضادات أكسدة وعلى مضادات للجراثيم وخصائص مضادة للميكروبات، كما أنه يساعد في تهدئة الجهاز التنفسي وتخفيف التهاب الحلق، كما يعمل أيضا على تقوية الجهاز المناعي ومنع نزلات البرد. كما سنحتاج إلى عنصر ثالث وهو فص صغير من الثوم. اختاروا فصوص تكون صغيرة جدا، أنا سأستعمل واحد فقط فهو سيفي بالغرض. الثوم يقوي الجهاز المناعي ويقاوم العدوى الفيروسية والجرثومية وكذلك الالتهابات، وأيضا ينقي الجسم والدم من السموم لأنه مضاد حيوي قوي جدا وطبيعي 100%. إذن لنمر لعمل هذه الوصفة التي ستقضي على السعال ومشاكل الجهاز التنفسي. أنا سأستعمل فاكهة اليوسفي لأني لا أتوفر على البرتقال الكبير الحجم. سأستعمل اليوسفي فقط، هو أيضا رائع كما أنه طبيعي 100%. عند الحصول على العصير تقومون بوضعه في كسرولة، لأننا سنقوم بتدفئته قليلا. ثم بعد ذلك سأقوم بتقشير فص الثوم، فص ثوم صغير حتى لا يعطي مذاق قوي جدا. سأستعمل فص صغير جدا، سأقوم بتقطيعه إلى قطع صغيرة وأضعها في عصير البرتقال. الآن لنمر لتسخينه. إذا نقوم بتسخينه على نار خفيفة هادئة، لا تقوم بتقوية النار حتى لا يحترق. هدفنا هو تدفئته فقط حتى لا يؤذي الحلق عند شربه. وفي كأس كبير سأقوم بوضع العسل. سأخذ ملعقة كبيرة من العسل، يفضل أن يكون عسل طبيعي 100%. سأضعه أولا حتى يذوب عند صب العصير الدافئ عليه، وطبعا تحلية هذا العصير حسب كل شخص. نقوم طبعا بالتحريك حتى تمتزج العناصر جيدا، العسل وعصير البرتقال الدافئ، ونحرك. يشرب هذا العصير دافئا مرتان في اليوم، وخصوصا قبل النوم، لأن ذلك سيساعدنا في التخلص من نزلة البرد والسعال سريعا جدا. تداومون عليه يوميا حتى تختفي آثار السعال بالكامل.
كما أنه يجب عدم التعرض للهواء البارد، الاهتمام بتناول الطعام المتوازن والمتنوع الغني بمضادات الأكسدة والفيتامينات التي ستساعدنا في الرفع من مناعة الجسم. كما يجب الإكثار من أكل الفواكه خصوصا البرتقال، ونحن استعملناه في هذا العصير. يجب تجنب استعمال أدوات وحاشية الآخرين كالمناديل والمناشف، طبعا حتى لا تنتقل العدوى. يجب تجديد هواء المنزل دائما، وتجنب التعرض للتغيير المفاجئ من الجو الحار للجو البارد. يجب أيضا تدفئة الجسم ولباس الثياب المناسبة للشتاء. أيضا يجب تغطية الفم أثناء العطاس والسعال لوقاية الآخرين من الرذاذ الحامل للمرض خصوصا الأطفال. يجب أيضا غسل اليدين بشكل منتظم وبالأخص قبل لمس العينين والأنف والفم. إذا كانت هذه وصفتنا للتخلص من السعال بمواد طبيعية وآمنة وموجودة في كل مطبخ. لا تنسوا لايك للفيديو وشير لمشاركتها مع غيركم حتى يستفيدوا هم أيضا ويتخلصوا من السؤال سريعا جدا. إن كان لديكم أي استفسار أو تريدون المزيد من الشروحات لا تترددوا في ترك تعليق، وزوروا صفحتنا وموقعنا مفتاح الحياة وانضموا للجروب على الفيسبوك. أقول لكم شكرا على انضمامكم وعلى ثقتكم بمفتاح الحياة وعلى تعليقاتكم الجميلة، وأضرب لكم موعد في وصفة قادمة ومجربة.